سلام. معكم ناصح. اليوم راني ضيف عند صاحبي وخويا أسامة في لاشين ديالو نيوز ويز أسامة، وبغيت نشارك معكم السلسلة ديالي اللي سميتها كبسولة، اللي فيها كنعاود على بزاف ديال القصص اللي فريمون واعرين بزاف. دونك دخلوا لاشين ديالي يوتيوب، يخليها لكم في لا ديسكريبسيون اسامه. ها هو ليدونتيفيون ديال انستغرام، دخلوا وتابوناو وقولوا لي الاراء ديالكم بعد على هذه القصه، واش عجباتكم ولا لا، واش بغيو قصص بحال هادو ولا قصص اخرين. المهم عطيو الاراء ديالكم ودخلوا تابوناو دابا في لاشين ديالي في يوتيوب وفي انستغرام. يلا نبداو. كيفاش كتخيلوا احمق طريقه باش شي واحد يولي فريمون غني بزاف، تري ريش؟ اليوم غنعاود لكم القصه ديال واحد السيد سميتو ايفالداس، واحد القصه اللي فريمون حمقى، ولكن قصه اللي حقيقيه وناجحه، واللي فيها هاد السيد غادي ياخد 120 مليون دولار من جوجل وفيسبوك. في 2013 ايفالداس غادي يمشي للاتفيا باش ينشأ واحد الشركه سميتها كوانتا كمبيوتر، واللي جاي في شي شكل شويه هو انه هاد الشركه عندها نفس السميه ديال واحد الشركه في تايوان اللي كدير هذوك المكونات ديال الحواسيب ديال التليفونات ايتترا. المهم قبل ما نكمل لكم القصه ديال ايفالداس، غادي نشرح لكم واحد القضيه اللي فريمون سهله واللي كتكون غالبا بين الشركات. باغ اكزومبل ان شركه كندير تصنيع ديال المكونات، باغ اكزومبل ديال لي بي سي ولا ديال التليفونات، وفيسبوك هما سي ان كليون بالنسبه ليا، وانا شوي فورنيسور بالنسبه ليهم. مين باغ اكزومبل غادي نبيع لهم شي حاجه، غادي نتفقوا باغ اكزومبل وغادي نبيع لهم شي حاجه، هاد المكونات باش يصايبوا باغ اكزومبل دي تابليت ديالهم ولا يصايبوا دي تروك ديالهم، غادي باغ اكزومبل نصيفط لهم دي ميكرو بروسيسور باغ اكزومبل، غادي نورمالمون غادي نصيفط لهم ابري دي فاكتور، يعني دي فاكتور ديال داكشي اللي بعت لهم، وهما غادي يخلصوني. فوالا نورمالمون خصهم يفيريفيو كو فوالا داكشي راه وصلهم باغ اكزومبل، وانهم ابري خصهم يخلصوني. ايفالداس غادي يستعمل الاسم ديال هذيك الشركه اللي في تايوان باش يصيفط دي فاكتور اللي هما فرودولوز، اللي هما مزيفين. ايفالداس اختار هذيك السميه نتاع كوانتوم كمبيوتر بالعاني، حيت هذيك الشركه ديجا عندها واحد السمعه في المارشي ديال الشركات، وهي معروفه بانها كتصنع نورمالمون المكونات تاع الهاردوير اللي هما يقدروا ينفعوا باغ اكزومبل البيسيات، التليفونات ايتترا. دونك بالنسبه لجوجل وفيسبوك الاسم غادي يكون ماشي غريب عليهم. ليدي باينه، هاد السيد ايفالداس غادي مده عامين غادي يبدا يصيفط دي فاكتور، فواتير اللي مزورين فيهم دي سيناتور مزورين، واللي فيهم بزاف ديال الكتابه ديال هذاك الجارغون ديال لي بيزنس ديال الشركات، يعني هذيك الكتابه اللي ما كنفهموهاش غالبا واللي ديما كندوزوها وكان اكسبتيو. دونك هادشي اللي ديما كان كيصيفطو وكان كيصيفط دي فاكتور اللي فيهم دي نورمالمون دي زارتيكل ولا دي برودوي ولا دي سيرفيس اللي هو عمرهم ما باعهم الفيسبوك ولا جوجل. نتوما بالنسبه لكم غتقولوا واو سي واحد ليدي اللي غبيه اللي ستوبيد. غالبا هاد السيد كيصيفط الفيسبوك وجوجل، فيسبوك وجوجل غادي يكون عندهم الناس اللي فريمون واعرين بزاف، كسوا في الفينانس ولا في ليغال. دونك ما غاديش دوز عليهم دي فاكتور اللي مزورين، ما غاديش يدوزوا عليهم. بيان سور كو غادي ديتيكتيوهم، وبيان سور راكم فهمتوها، فيسبوك وجوجل صدقوا مكلخين بزاف. السيد كان كيصيفط لهم دي فاكتور اللي مزورين فيهم دي مونطون اللي خياليين، فيهم كتابه بزاف، تخربيق ديال داكشي نتاع الشركات، وكانوا اشاك فوا كيخلصوه. ايماجينيو جوج من اكبر شركات تاع التكنولوجي في العالم اللي كيتعتبروا لي غافام تا هما ما قدروش يديتيكتيو هاد سكام، وانهم السيد فريمون كان كياخذ دي مليون اي دي مليون على ظهر فيسبوك وجوجل، وكيفاش كان كيصيفط لهم دي فاكتور اللي مزورين وكيخلصوه تو سامبلومون. في التوتال خدا 23 مليون دولار، يعني هي 23 مليار سنتيم
من عند جوجل و99 مليون دولار من عند فيسبوك. ولكن ما غاديش يبقى غني لمدة طويلة لأنه غادي يشدوه، ودابا راه كيدوز واحد 5 سنين ديال الحبس بسبب هادشي اللي دار. فوالا. الناس غالبا ملي كيسمعوا لي فرود فينانسيير الكبار ولا العمليات الزوير اللي كي فريمون كيديروا بوم، غالبا كيقولوا بانه داروا افيك دي ميثود اللي كومبليكي واللي كانوا تري بيان ترافايي واللي كانوا فريمون كبار بزاف، تشفروا دي دوكيومون شي سيرفر هكا ايتترا. مي حقيقه وانه باغ اكزومبل في هاد لو كا يقدروا يكونوا دي ميثود سامبل اللي يقدروا انهم ينفلتريو وانهم يخدعوا شركات اللي كبار بحال جوجل وفيسبوك. فوالا. نتمنى تكون هذه القصه عجبتكم، وخليو في لي كومونتير شنو كيفاش جاتكم القصه، واش تبغيو قصص بحال هادو، شنو هما القصص اللي تبغيوني نديرهم. وكما قلت لكم قبيله تابوناو في لاشين، تابوناو في انستغرام، وتبقاو على خير. تشاو. بون خوتي، الا عجبتكم القصه تاع خويا نصيح ما تنساوش تدخلوا عنده لاشين ديالو وديروا له ابوني وفعلوا الجرس وخليو لي كومونتير لتحت الا عجبتكم القصه ولا ما عجبتكمش، لحقاش هو راه كيحكي دي زيستوار يعني اللي فري وكيحكي شي حوايج اللي مزيان. راه عنده بزاف تاع لي فيديو اللي شفتهم وانا طرحت عليه هذه الفكره باش نحط له فيديو ديالو عندي، وانتم عاود هجموا عليه تما، روحوا عنده لي كومونتير قولوا له انا جيناك من عند لاشين ديال اسامه، ونتمنوا التوفيق ليه والتوفيق ليكم والتوفيق للجميع ان شاء الله. والله يرفع علينا هاد الوباء اخوتي باش نتوما تجيو لبلادكم، راكم توحشتوا بلادكم بزاف بزاف بزاف. وبالنسبه للجوالات راني كندير الجوالات، يعني راني ماشي معاكم على حساب اللي قلتوها لي نتوما راني كنديرها. وبالنسبة إن شاء الله انتظرونا في رمضان بقصص دينية غادي تكون على أنبياء ورسل وأبناء نتاعهم، وغادي نديرو شي حاجة اللي مزيانة ويستافد بها الجميع. يعني ما غاديش نديرو شي حاجة اللي مخلة للحياة، ولا نديرو شي حاجة اللي مزيانة تستافدوا بها ونديو ليها الأجر، ويعني هادشي ما كنتمنى. وسمحوا لي اخوتي الا يعني ما درتش شي حوايج قلتوهم لي ولا تعطلت عليكم في شي فيديوهات ولا، ونتمنى لكم التوفيق كاملين اخوتي. وبالنسبه للقصص الواقعيه راه الاب نتاعي كان ديجا حكى لكم واحد القصه واقعيه صارت للسيد صاحبه، مازال ان شاء الله حتى هو غادي يحكي لكم دي زيستور يعني اللي فري اللي وقعوا. ونتمنى لكم التوفيق والنجاح وكل ما تمنيتوا، عواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم هذا رمضان بالصحة والعافية وطول العمر. طلعوا لي في راسكم خوتي كاملين، السلام عليكم.